دراكو. ايوه، المرة هذيا باش نمشيو لل compétition internationale وباش يكون اسمها Startup Weekend، بالتحديد في ال USA وفي واشنطن، وين فما deux étudiants توانسة غاديكا. هي ال concept نتاع يعني نتاع المسابقة هذيا شنيا؟ يقعدوا يكوديو pendant 48 heures. في ال 48 heures هذوك لازمهم يخرجوا projet، application، jeu، اي حاجه. Et ben زوز توانسة هذوما ils ont décroché ال first place غاديك، البلاصة الاولى غاديك. هذه حاجة تشرف برشا تونس، surtout هزوا علم بلادهم في امريكا في واشنطن. juste ما بعد ما ربحوا ال prix هذايا direct عمل سيلفي باش يعبر فيها على كيفاش تعديت معناتها امور المسابقة و surtout على الفرحة نتاعو. نتفرجوا مع بعضنا في الفيديو. Salut tout le monde. Comme vous voyez là, des larmes de joie parce qu'on vient de gagner la première place au Startup Weekend Spokane. Moi et le team, on a bossé pour 48 heures non-stop. Ma part coding, pour eux le marketing, business model et tout ça. Je suis vraiment, vraiment très content et très honoré d'être un Tunisien qui a gagné ça. Voilà. Maintenant, on a un grand challenge. We are going global. We're going to participate in a global startup weekend. Ça sera à l'échelle internationale. Wish me luck. Vive la Tunisie et je vous aime. تصفيقة كبيرة، نحب نعمل لك standing ovation. Bon، مانيش باش نقوم، اما هك في مخنا كل تونسي قاعد يعمل في حاجة في بلاده هوني والا البرا من بلاده. This is it. Yes, we can. Yes, we can. تعرفوا امر قبل؟ هاي اصحاب لمنا ال gaming. Gaming زاد؟ ها مالا باسبرتو. شنو اللعب؟ ماينكرافت كيكا ما شكون يربح؟ قل لي شكون يربح؟ ما نجمنيش. الله الله الله، قال لك ما ينجمنيش. تفضل بعد. المرة الجاية نجيبوا نلعبوا في البلاتو. جديدة هبطت للسوق فيها بالحق قطعه هايلة ياسر، تو احكي لنا عليها دراكو. القطعة هذيا يا سيدي بن سيدك خذيت من احسن les innovations عام 2015، والقطعه هذه اسمها Levitating Speakers. شنو معناتها Levitating Speakers؟ شوفوها مع بعضنا في الفيديو هذا. عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل، c'est دراكو. Alors نتقابلوا اليوم كالعادة والعويد في حلقة جديدة من تونيفيزيون لايف، والمرة هذه جبت لكم قطعة اسمها Levitating Speaker، معناتها بافلوات يطيروا في السماء. Alors البافلوات هذوما متكونين من ثلاثة قطايع، قطعة صغيرة وين فيها les boutons de contrôle، les prises jack et un câble USB وين تنجم تشارجي الأغنيات نتاعك، والقطعة الأخرى أكبر منها شوية هي rechargeable وين فيها تحط les prises نتاعها. القطعة الثالثة عبارة على support باش تحط زوز قطايع الأخرين فوق بعضهم يجيو en symétrie totale. إلى هنا وين نشوف le tour de magie، نشوفوا اللي القطعة الصغيرة قاعدة تفلوتي على القطعة الكبيرة grâce à un champ magnétique. نعرفوا القطعة هذيا تتشارجا rechargeable فيها أكثر من 12 ساعة play time. القطعة هذيا خذت best innovation في 2015 وخذت CES Innovation Awards. Alors كيما قاعدين نراو وكيما قلت لكم up to 12 hours، تشد أكثر من 12 ساعة play time، تسبورتي ال musique streaming et surtout technologie Bluetooth version 4.0. Alors ان شاء الله تكون عجبتكم القطعة هذيا، ما تنساوش باش تتابعونا على tunivision.net/live. Image جديدة، فازة جديدة تنجم تعملها هذيا للكليب الجاي، نعملوا حكاية كيما هكا، عباد واقفة كي شنو هي سميتها بالانجليزي؟ Levitating Speakers. لا حاجة خارقة، لا نجم نقول عليها كي حاجة مهمة الحقيقة، محترمه جدا. Levitating Speakers. Speakers هكا لازم تظهرونا ما نعرفوش نقراو انجليزي بربي عليه هكا. Alors بعد ال levitating speaker voilà تحضروا لي les tablettes نتاعكم، تحضروا les PC نتاعكم، وتحضروا التليفونات نتاعكم، وتقيدوا مختلف وسائل التواصل على les réseaux sociaux. نبداو بالانستغرام تونيفيزيون، تويتر كيف كيف تونيفيزيون ولا الهاشتاج تونيفيزيون لايف، عندكم ال page نتاعنا فيسبوك تونيفيزيون.net، والا تنجموا تتفرجوا في streaming وايضا تعملوا les commentaires نتاعكم وتتفاعلوا معنا في المباشر على تونيفيزيون.net/live.